دوك نعت لك صورة تتبدل على حساب مزاجك. تسمى اذا كنت فرحان راح تشوف هذا الراجل فرحان، واذا كنت زعفان bien sûr راح تشوف هذا الراجل زعفان. واجدين ولا لا؟ هيا واحد، زوج، ثلاثة، let's go. شوف هذه الصورة اللي قدامك، نسحقك تركز في نقطة من الاربع نقاط اللي متواجدين في نص الصورة، وقعد تشوف معاها لمدة 30 ثانية. خير نقطة واحدة وركز مليح فيهم وما تبدلش النقطة اللي راك تشوف معاها. زيد شوية وما بقاش بزاف. اقعد غير تشوف معاه، وكي نقولك طلع راسك طلع راسك، ما بقاش بزاف الوقت، ركز مليح. هيا ما بقاش بزاف. درك طلع راسك وشوف في السطح اللي راه فوقك، وقعد ترمش في عينيك، ودوك يخرج لك بنادم يا اما فرحان يا اما زعفان على حساب مزاجك.